لو اخترت انجليزي البرنامج هيبقى انجليزي. لو اخترت اي لغة البرنامج هيكون بنفس اللغة اللي انا اخترتها. تعالوا نختار مثلا فلبيني. شايفين جايب لي كل الكابشنز الخاصة بالبرنامج باللغة الفلبينية. ابدأ ان انا اختار اللغة الخاصة بيا، ونفرض ان انا اختار اي لغة بنغالي هيجيب لي اللغة البنغالية. اضغط انجلش هيجيب لي اللغة الانجليزية. اضغط اي لغة في العالم هلاقيها عندي، هيعطيني البرنامج كله باللغة الجديدة اللي انا هختارها. هنختار مثلا اللغة العربية، وهبدأ اختار الشيفت اللي عندي، ولنفرض الشيفت الصباحي، وهبدأ افتح شيفت جديد. قال لي تم فتح الوردية بنجاح. ممكن ادخل دلوقتي على شاشة الكاشير، هلاقي الاصناف اللي عندي والكميات المتاحة منها. شاشة LG 32 والكمية المتاحة منها 2، والسعر بتاعها 5500، ده سعر البيع. بمجرد ما هضغط على الصنف نزل في الفاتورة بقطعة واحدة، وممكن اضغط على الكمية واكتب الكمية اللي انا محتاجها. الكمية على طول اتحدثت معايا الكمية المتاحة. التقيد بالكمية المتاحة ممكن ان انا لو ما عنديش من الكمية دي ما ينفعش ابيع منها، وممكن ابيع ويبيع معايا بدون ما يكون عندي كميات في المخزن. ينفع ان انا ابيع 4 وهتبقى معايا الكمية بالسالب. انا عامل ان انا لا اتقيد بالكمية المتاحة في المخزن. لو انا عملت خيار التقيد بالكمية المتاحة مش هينفع يبيع بكمية اكبر من الكمية المتاحة عندي. ممكن ابيع كمان عن طريق الباركود. يعني ممكن اكتب مثلا الباركود. شايفين اتباعت شاشة LG 7 أيام نسخة تجريبية، زي ما حضراتكم شايفين 7 أيام بقية على انتهاء النسخة التجريبية. هنا في تفعيل الضريبة للمملكة العربية السعودية، ممكن ان انا افعلها او ما افعلهاش. طباعة فاتورتين في الدفع السريع، لو محتاج البرنامج يطبع في كل مرة دفع فاتورتين مش فاتورة واحدة هعلم على الخيار ده. لو محتاج يطبع فاتورة واحدة هشيله. ممكن اخلي طباعة تلقائية بعد الدفع، وممكن احذفها. كل ما ادفع البرنامج بدل ما اضغط على كلمة طباعة على طول البرنامج يطبع. وهختار عملة البرنامج. دلوقتي هضغط على خيارات الدفع، هيجيب لي خيارات دفع متعددة، في نقدي، في دفع بالفيزا، في دفع بالتحويل لو انت هتستلم تحويل موبايل كاش، وفي آجل لو انا عايز الفاتورة تكون آجل، وفي الحالة ده هيطلب مني اسم العميل. طيب انا محتاج ادفعها نقدي بيجيب لي الرقم بالكامل عشان ما اكتبش الرقم. طب لو انا محتاج ادفع اقل هدفع اقل، يعني لو محتاج ادفع مثلا 5000 فقط، في الحالة دي بيعتبر ان المتبقي هيكون آجل وبيطلب مني اسم للعميل ده. ولنفرض هكتب اسمه احمد محمود، وهضغط دفع كاش. قال لي اكتمل الدفع بنجاح. طيب انا دلوقتي ممكن ادفع المتبقي بطريقة تانية، يعني لو هيدفع جزء كاش وهيدفع الباقي بالفيزا، فهضغط فقط على كلمة الفيزا هيجيب لي المتبقي يحطه لي في المدفوع حاليا، وممكن ادفعه بالفيزا. فقال لي اكتملت عملية الدفع بنجاح. طبعا هنلاحظ هنا ان جميع الرسائل هتبدأ تظهر معايا بنفس اللغة اللي انا اخترتها. تعالوا نشوف تقرير شامل. ده في تقرير شامل يومي، وفي اسبوعي، وفي شهري، وفي بين تاريخين، واخر 6 اشهر. شايفين يعني تقارير بسم الله ما شاء الله. انا محتاج اشوف تقرير تاني عن الشيفت. هيجيب لي تاريخ النهارده، اختار الشيفت الصباحي مثلا، هيقول لي الشيفت الصباحي الدنيا بتاعته كذا. تعالوا نشوف الشيفت المسائي الدنيا بتاعته كذا. لو عايز اشوف الفواتير هضغط هيجيب لي جميع فواتير الشيفت. هبدأ دلوقتي اشوف تقرير عن المبيعات. بحدد بين تاريخين او شهر معين. ممكن اشوف الشهر الحالي، اسماء المنتجات الاكثر مبيعا عندي. شاشة LG 32 اكثر مبيعا، 17 قطعة اتباعت. بعدها على طول شاشة السامسونج 14 قطعة. طبعا بيرتب لي المنتجات الاكثر مبيعا، واقدر طبعا احفظ التقرير PDF او اطبعه او افتح التقرير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. هنحمل الملف من الرابط اسفل الفيديو، سواء نسخة ال 32 او نسخة ال 64. هنفك الضغط عن نسخة ال 32. هيظهر معانا الفولدر بالشكل ده. نفتح الفولدر. قبل اي حاجة هنعمل الاعدادات الخاصة بينا بنسخة الاوفيس. هنيجي ننشئ قاعدة بيانات اكسس جديدة، ونفتح قاعدة بيانات الاكسس الجديدة، ونضغط على كلمة فايل او ملف، كلمة اوبشنز او اعدادات.
كلمة client settings أو إعدادات العميل، هيبقى عندي 3 علامات صح على الكونفيرم أو التأكيد. هشيل علامات الصح من الكونفيرم أو التأكيد وهضغط موافق، وهضغط تاني على فايل أو ملف وأوبشنز أو إعدادات، واضغط على تراست سنتر، واضغط على تراست سنتر سيتنجز أو إعدادات مركز التوثيق، واضغط على الماكرو سيتنجز أو إعدادات الماكرو، وهتبقى disable all ماكرو هعملها enable all ماكروز أو تمكين كافة إعدادات الماكرو. بكده أنا عملت إعدادات الماكرو خلاص، هيشتغل معايا البرنامج إن شاء الله تمام. مش محتاجين كمان نفعل اللغة الإدارية لأن ده برنامج مالتي لانجوج أو برنامج متعدد اللغات، إن شاء الله يشتغل فيه جميع اللغات، مش محتاجين نفعل اللغة العربية كلغة إدارية. طبعا الملف ده خلاص ممكن أحذفه. هبدأ أشغل من ملف الرن، مش هشغل من ملف كود 7 لأن ده محمي، هشغل من ملف الرن. هبدأ أشغل البرنامج، هيبدأ يعطيني بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. أبدأ إن أنا أختار اللغة الخاصة بيا، ونفرض إن أنا أختار أي لغة بنغالي، هيجيب لي اللغة البنغالية. أضغط إنجليش هيجيب لي اللغة الإنجليزية. أضغط أي لغة في العالم هلاقيها عندي، وهيعطيني نفس زي ما حضراتكم شايفين، هيعطيني البرنامج كله باللغة الجديدة اللي أنا هختارها. هنختار مثلا اللغة العربية وهنضغط تفعيل النسخة، هيقول لي شكرا لتفعيل النسخة التجريبية. هضغط موافق وهبدأ أشغل مرة تانية. ممكن أعمل سند تو ديسكتوب كرييت شورت كات، وهاجي هنا على الشورت كات أشغل منه. بدأ يعطيني 7 أيام نسخة تجريبية زي ما حضراتكم شايفين، 7 أيام بقية على انتهاء النسخة التجريبية. ولو اخترت أي لغة في العالم البرنامج هيتقلب بنفس اللغة اللي أنا اخترتها. لو اخترت إنجليزي البرنامج هيبقى إنجليزي، لو اخترت أي لغة البرنامج هيكون بنفس اللغة اللي أنا اخترتها. تعالوا نختار مثلا فلبيني، شايفين جايب لي كل الكابشنز الخاصة بالبرنامج باللغة الفلبينية. تعالوا نجيب أرابيك عربي، ونبدأ الباسورد هيبقى 1 2 3 أو كلمة السر 1 2 3، وهنبدأ نضغط دخول. هيبدأ يفتح على صفحة الشاشة الرئيسية زي ما حضراتكم شايفين، ودلوقتي جايب لي باللغة اللي أنا اخترتها اللغة العربية. أبدأ ممكن أغير لأي لغة في العالم زي ما حضراتكم شايفين، ممكن شايفين البرنامج بيتقلب في نفس اللحظة باللغة الجديدة اللي أنا اخترتها، يعني بيكون البرنامج بالكامل متغير للغة الجديدة اللي أنا اخترتها. طيب تعالوا دلوقتي نختار الإنجليش. شايفين البرنامج كله الكابشنز كلها اتغيرت للغة الإنجليزية زي ما حضراتكم شايفين. طيب دلوقتي نختار اللغة العربية ونكمل شرح على البرنامج. لو جيت أفتح الكاشير هيقول لي من فضلك افتح الشيفت أولا. هضغط على كلمة شيفت جديد، وهبدأ أختار الشيفت اللي عندي، ولنفرض الشيفت الصباحي، وهبدأ أفتح شيفت جديد. قال لي تم فتح الوردية بنجاح. طبعا هنلاحظ هنا إن جميع الرسائل هتبدأ تظهر معايا بنفس اللغة اللي أنا اخترتها. تعالوا ندخل دلوقتي على الكاشير، صفحة الكاشير الشاشة اللي حضراتكم شايفينها. هبدأ أخرج، تسجيل الخروج. هبدأ دلوقتي أعمل إعدادات استخدام البرنامج لأول مرة. هكتب اسم الشركة بتاعتي، وهكتب رقم الجوال اللي عايزه يظهر على الفاتورة، وهكتب رقم الجوال التاني اللي عايزه يظهر على الفاتورة تحت، وهبدأ أكتب رسالة الترحيب برضو اللي هتظهر على الفاتورة، وأقدر أغيرها في أي وقت، وأحط اللوجو الخاص بيا. طبعا ممكن إن أنا أغيره، وهختار عملة البرنامج ولنفرض الجنيه، واختار اللغة زي ما احنا شايفين. ممكن اختار اي لغة، ممكن اختار اي لغة. يعني اخترت اللغة الكورية وضغطت حفظ، البرنامج هيتقلب كوري، وبعد ما اخرج البرنامج كله اتقلب كوري. هدخل تاني واختار اللغة العربية. طبعا الجميل في البرنامج ان بيتقلب للغة الجديدة في نفس اللحظة، شايفين. نبدأ نشرح إعدادات البرنامج. لو عندي سجل تجاري ممكن أكتب رقمه أو الرقم الضريبي لإخواننا في المملكة العربية السعودية.
هنا في تفعيل الضريبة للمملكة العربية السعودية، ممكن ان انا افعلها او ما افعلهاش. في طبعا خيارات تانية زي طباعة فاتورتين في الدفع السريع، لو محتاج البرنامج يطبع في كل مرة دفع فاتورتين مش فاتورة واحدة هعلم على الخيار ده، لو محتاج يطبع فاتورة واحدة هشيله. طباعة تلقائية بعد الدفع، كل ما ادفع البرنامج بدل ما اضغط على كلمة طباعة على طول البرنامج يطبع من نفسه. ممكن اخلي طباعة تلقائية بعد الدفع وممكن احذفها. عرض الكمية المتاحة، كمان في كابشنز الكمية المتاحة ممكن اعرضها وممكن ما اعرضهاش. التقيد بالكمية المتاحة، ممكن ان انا لو ما عنديش من الكمية دي ما ينفعش ابيع منها، وممكن ابيع ويبيع معايا بدون ما يكون عندي كميات في المخزن. وهنقول كمان مميزات النقطة دي ايه لما نفتح البرنامج. خلينا دلوقتي نتقيد بالكمية المتاحة ونضغط حفظ. تمام. لا، نلغي التقيد بالكمية المتاحة ونضغط حفظ ونخرج ونفتح برنامج الكاشير. زي ما حضراتكم شايفين البرنامج شكله بسيط جدا. هنبدأ دلوقتي نضيف الأصناف اللي عندنا. هنبدأ نضغط على إضافة الأصناف. الباركود التلقائي بيبقى 1001، ممكن أغيره. وهبدأ أكتب أول صنف. طبعا لو عندي قارئ باركود هبدأ أقرأ الباركود الجديد بتاع المنتج من على المنتج بقارئ الباركود، وأبدأ أسجل اسم المنتج ولنفرض شاشة، وهحطها في قسم الشاشات. وأعمل سعر الشراء ولنفرض 5000 وسعر بيع 5500 مثلا. واعمل الكمية المتاحة عندي، لو مثلا عندي قطعتين هعمل قطعتين الكمية المتاحة. وده تنبيه للحد الأدنى، لو عايز البرنامج ينبهني هنا على الجرس يقول لي في منتج نقص عن الحد الأدنى لو نقص للكمية اللي أنا محددها. وهضغط حفظ. كده المنتج الأولاني خلاص اتحفظ معايا وأقدر أرجع له وأعدل عليه. هبدأ أضغط جديد وأبدأ أحط منتج تاني، شاشة مثلا سامسونج، وممكن اختارها من الشاشات، وممكن احط 5200 مثلا و5700، والكمية المتاحة عندي 3 مثلا، والحد الادنى مثلا لو نقص عن 2، واضغط حفظ. بالشكل ده انا ضفت الاصناف اللي عندي. ممكن ادخل دلوقتي على شاشة الكاشير هلاقي الاصناف اللي عندي والكميات المتاحة منها. شاشة LG 32 والكمية المتاحة منها 2، والسعر بتاعها 5500 ده سعر البيع. شاشة سامسونج المتاح منها 3 وسعر البيع 5700. طبعا مجرد ما هضغط على الصنف نزل في الفاتورة بقطعة واحدة، وممكن اضغط على الكمية واكتب الكمية اللي انا محتاجها تتحدث معايا. طبعا هنا باقي صفر، الكمية على طول اتحدثت معايا الكمية المتاحة. طب لو انا عايز ابيع قطعة واحدة هبيع قطعة واحدة وهضغط موافق، هلاقي ان باقي لي قطعة في المخزن. واضغط على شاشة السامسونج باقي منها قطعتين، لو انا محتاج ابيع قطعتين هضغط على 2 واضغط موافق، باقي قطعة واحدة. لو محتاج ابيع 3 هضغط على 3 وهضغط موافق. طب لو انا هبيع 4 ينفع ان انا ابيع 4 وهتبقى معايا الكمية بالسالب، لان انا ضاغط على لان انا عامل خيار ان انا ابيع، انا عامل ان انا لا اتقيد بالكمية المتاحة في المخزن. لو انا عملت خيار التقيد بالكمية المتاحة مش هينفع يبيع بكمية اكبر من الكمية المتاحة عندي. طيب دلوقتي الفاتورة اللي عندي الاجمالي بتاعها ب 28300. انا عايز ادفع الفاتورة دي دلوقتي، هضغط على خيارات الدفع هيجيب لي خيارات دفع متعددة، في نقدي، في دفع بالفيزا، في دفع بالتحويل لو انت هتستلم تحويل موبايل كاش، وفي آجل لو أنا عايز الفاتورة تكون آجل، وفي الحالة ده هيطلب مني اسم العميل. طيب أنا محتاج أدفعها نقدي بيجيب لي الرقم بالكامل عشان ما اكتبش الرقم. طب لو أنا محتاج أدفع أقل هدفع أقل، يعني لو محتاج أدفع مثلا 5000 فقط، في الحالة دي بيعتبر إن المتبقي هيكون آجل وبيطلب مني اسم للعميل ده. ولنفرض هكتب اسمه أحمد محمود، وهضغط دفع كاش قال لي اكتمل الدفع بنجاح. طيب انا دلوقتي ممكن ادفع المتبقي بطريقة تانية، يعني لو هيدفع جزء كاش وهيدفع الباقي بالفيزا، فهضغط فقط على كلمة الفيزا هيجيب لي المتبقي يحطه لي في المدفوع حاليا،
وممكن ادفعه بالفيزا، فقال لي اكتملت عملية الدفع بنجاح. طيب ودلوقتي قال لي كمان دفع كلي. طبعا انا مش مفعل خيار الطباعة التلقائية بمجرد الدفع، فعلشان كده الفاتورة ما اتطبعتش، ولكن ممكن اطبع على طول من هنا كده الفاتورة تطبع معايا على السريع. طيب لو انا فعلت خيار الدفع السريع، تعالوا دلوقتي نخرج من البرنامج ونفعل خيار الدفع السريع في اعدادات البرنامج، نقول طباعة تلقائية بعد الدفع ونضغط حفظ. تعالوا كده نشوف ايه اللي هيحصل. مجرد ما اعمل فاتورة واجي اضغط على دفع سريع، مجرد ما اضغط الفاتورة اتطبعت على طول، بمجرد الدفع الفاتورة اتطبعت معايا. طيب ممتاز. لو انا دلوقتي جالي صنف جديد وانا فاتح فاتورة، يعني هنعمل مثلا فاتورة جديدة وهدخل صنف معين، وفي صنف جالي وانا لسه ما عملتش ادخال للصنف ده، ممكن اضغط على صنف سريع وادخل الصنف على طول هنا. طبعا الباركود تلقائي بيتاخد معايا. هكتب اسم الصنف ولنفرض مثلا شاشة سوني، واحطها في الشاشات، وهكتب مثلا 5300 وسعر بيع 5800، وهضغط ان الكمية اللي انا هبيعها 1. هضغط اضافة، الشاشة انضافت معايا فعلا في الكميات. دلوقتي هاجي ادفع بالفيزا مثلا كده، الدفع خلاص تم، اكتمل الدفع. مجرد ما هعمل فاتورة جديدة هلاقي الشاشة السوني نزلت معايا هلاقي الشاشة نزلت في الأصناف اللي عندي. طبعا دلوقتي ممكن أبيع كمان عن طريق الباركود، يعني ممكن أكتب مثلا الباركود، شايفين اتباعت شاشة LG، هكتب مثلا 112 اتباعت شاشة سامسونج زي ما حضراتكم شايفين. ممكن كمان اختار من الكومبو بوكس ان انا ابحث من هنا على شاشة مثلا LG، هيقول لي هذا المنتج موجود في الفاتورة، تستطيع تعديل الكمية له. لو نسيت وكتبت منتج مرتين هيقول لي المنتج ده موجود في الفاتورة. يعني لو جيت ضغطت على اي منتج انا منزله في الفاتورة هيقول لي ان المنتج ده موجود، ولو انت محتاج تحط كميات تانية تقدر تعدل في الكمية الخاصة بيه. يعني ممكن اعدل في الكميات زي ما انا عايز، والاجمالي كمان هيتحدد معايا تلقائي كمان زي ما انا حطيت الكميات الجديدة، هلاقي الاجمالي رفع معايا زي ما حضراتكم شايفين. طيب ممكن دلوقتي اعمل الفاتورة دي انتظار وافتح فاتورة تانية، فقط هضغط على كلمة انتظار هيقول لي طب حط اسم للعميل ده، هقول مثلا ده محمود خيري، وهضغط حفظ. خلاص الفاتورة اتحطت على قائمة الانتظار عندي. طيب دلوقتي انا هفتح فاتورة جديدة، خلاص دي فاتورة جديدة، ابدأ احط فيها اصناف، وممكن ادفع الفاتورة دي او احطها انتظار اي حاجة، وهضغط قال لي تم الدفع بنجاح، وطبعت الفاتورة واكتملت عملية الدفع. طب لو انا دلوقتي عايز ارجع للفاتورة اللي انا عاملها انتظار، وبقول هنا في واحد في الانتظار، هاجي بس عليه واضغط هيفتح لي الفاتورة الخاصة بيه. اقدر ان انا احط اصناف، احذف اصناف زي ما انا عايز. يعني لو انا عايز اعمل دول 2 بس هبدأ اعملهم 2 بس. لو محتاج احذف الشاشة السوني هقف بس على كلمة شاشة سوني، هتتكتب اسمها تحت، هضغط على حذف الصنف هيتحذف من الفاتورة بالكامل. البرنامج بسيط وسهل جدا زي ما حضراتكم شايفين، والأقسام مترتبة عندي تحت. لو أنا عندي الأقسام أكتر من الكابشنز اللي موجودة هنا بضغط على السهم ده بيقلب لي على الصفحة التانية في نفس القسم. طيب تعالوا دلوقتي نضيف أصناف في قسم تاني علشان نشوف عملية الدفع. طبعا دلوقتي الفاتورة دي عايز ان انا اعمل ليها خروج. طبعا ممكن ان انا اخرج والفاتورة في الانتظار عادي جدا مفيش اي مشكلة، انما لو عملت فاتورة جديدة وفتحت الفاتورة دي بدون ما تكون في انتظار وحبيت اخرج، هيقول لي يجب اتمام حالة الدفع. اولا لازم حاجة من الاتنين، يدفع الفاتورة بأي طريقة كانت، يعملها آجل يعملها تحويل يا فيزا يا نقدي، يا إما أدفع منها جزء، أو إن أنا أحط الفاتورة في الانتظار. في الحالتين دول فقط يقدر يقفل الفاتورة. طيب دلوقتي أنا أعمل فاتورة مثلا فيزا طبعت و قال لي تم الدفع بنجاح، كده أقدر أخرج من البرنامج. تعالوا دلوقتي نفعل موضوع طباعة الفاتورتين. طبعا عادي لو أنا مش عايز أعرض الكميات المتاحة
هشيل فقط علامة عرض الكمية المتاحة وهضغط حفظ وهضغط خروج. هلاقي ان الكميات المتاحة مش ظاهرة معايا في البرنامج. طبعا البرنامج فيه حاجات كتيرة جدا، يعني ان انا اشرح البرنامج بالكامل هياخد وقت كبير جدا. ممكن حضراتكم تنزلوا النسخة التجريبية وتجربوا البرنامج بنفسكم. تعالوا دلوقتي نضيف اصناف، ولكن عن طريق ادخال المشتريات. اول ما بدخل على فاتورة مشتريات هضغط على فاتورة جديدة، ولو عندي المورد متسجل هضغط هنا، لو مش متسجل هضغط هنا واسجل اسم مورد جديد، ولنفرض هاني للأجهزة الكهربائية مثلا. وممكن اكتب الموبايل الخاص بيه، وممكن اكتب العنوان واضغط تسجيل. هبدأ ان انا اكتب اسماء الاصناف اللي عندي، ولنفرض مثلا ممكن طبعا اول ما بكتب بيقول لي الاصناف اللي عندك موجودة اهي. هكتب مثلا شاشة توشيبا، والقسم ممكن اختاره من الشاشات وممكن اكتبه جديد، وهختار مثلا 5900 مثلا 6300، واختار الكمية اللي عندي ولنفرض 5. اجمل على طول، شايفين يعني ما شاء الله. ممكن ادفع في الفاتورة وممكن ما ادفعش. مش هدفع حاليا في الفاتورة دي وهعمل فاتورة جديدة. خلاص كده ممكن اطلع من البرنامج. طبعا لو انا قالب اللغة اي لغة تانية، ولنفرض اللغة الفرنسية، وجيت فتحت على المشتريات هلاقي ان كل الكابشنز بقت باللغة الفرنسية. لو جيت هنا دخلت شايفين اللغة الفرنسية، كل الكابشنز الخاصة بالبرنامج اتقلبت باللغة الفرنسية. تعالوا ننزل اي حاجة كده وندفع الفاتورة دي. شايفين كل حاجة اصبحت عندي بالفرنساوي، وكمان الرسالة جات لي باللغة الفرنسية، شايفين. ولو حبيت اخرج برضه هيجيب لي الرسائل باللغة الفرنسية. حتى بيانات الشيفت هيجيبها لي باللغة الفرنسية، ولو محتاج ان انا اقفل الشيفت برضه هيديني الرسالة باللغة الفرنسية. طيب دلوقتي لو ان انا محتاج ارجع اللغة العربية، في نفس الثانية ترجع اللغة للغة العربية. تعالوا نشوف بيانات الشيفت. بضغط على كلمة اغلاق الشيفت بيقول لي الشيفت الحالي كذا، والعهدة بادئ بكذا، واجمالي الشيفت حاليا كذا. وبيفسر لي بقى، بيقول لي انت شغال بنقدي بقد كده، وفيزا بكذا، وتحويل بكذا، وبداية الشيفت كانت الساعة كذا، طبعا نهايته لسه ما انتهاش، وانت عامل فواتير آجل بقيمة كذا، فالمطلوب حاليا منك كذا. طبعا بدون الآجل، يعني ده بدون الآجل، المطلوب مني بدون الآجل. لو انا ضغطت اغلاق الشيفت هيقول لي هل تريد اغلاق الوردية الحالية؟ لو قلت موافق الشيفت ده اتقفل كده وقال لي تم اغلاق الوردية بنجاح، وجايب لي هنا شيفت جديد. طبعا هضغط موافق. لو جيت دلوقتي ادخل على الشيفت هيقول لي حدد شيفت الاول. هضغط على فتح شيفت جديد واختار الشيفت اللي انا محتاجه من ضمن الشيفتات اللي موجودة في البرنامج. ولنفرض هنعمل شيفت مسائي، وهقول له انا بادئ مثلا معايا 300، وافتح الشيفت قال لي تم فتح الوردية بنجاح. دلوقتي لو دخلت كده هيقول لي الدنيا بتاعت الشيفت دي ايه دلوقتي. هيقول لي انت العهدة كانت 300 وانت لسه ما عملتش اي حاجة، فالمطلوب منك حاليا 300. طبعا ادخل دلوقتي الكاشير وابدأ ابيع في الحاجات اللي عندي وادفع الفاتورة. طبعا هنا في دفع زي ما حضراتكم شايفين، وفي كمان طريقة تانية في دفع سريع. يعني ممكن ان انا افتح فاتورة كده واحط المنتجات اللي عندي واضغط بس دفع سريع، الفاتورة اتدفعت واتطبعت في ثواني بدون رسائل وبدون اي حاجة. طيب ممكن افتح، شايفين، واعمل دفع سريع، الفاتورة اتطبعت واتدفعت، واعمل دفع. شايفين يعني ما شاء الله البرنامج سريع جدا زي ما حضراتكم شايفين. لو جيت اخرج وانا حاطط منتج في الفاتورة هيقول لي يجب اتمام حالة الدفع اولا. هبدأ ادفع مثلا الفاتورة دي بالفيزا. اتدفعت الفاتورة زي ما حضراتكم شايفين. تقدروا تجربوا البرنامج
زي ما حضراتكم شايفين في مشتريات، في مصروفات، في تقرير مصروفات، في موظفين. طبعا كل الكلام ده بيتقلب باللغة اللي أنا هختارها. يعني لو اخترت فارسي كل الحاجات اتقلبت باللغة الفارسية. شايفين؟ ممكن نجرب أي لغة، الأردي مثلا. شايفين البرنامج بيتقلب باللغة الجديدة زي ما حضراتكم شايفين. طيب الكاشير برضو هيبقى بنفس اللغة، وهيجيب لي الرسائل برضو باللغة اللي أنا اخترتها. أسيب حضراتكم تجربوا البرنامج من الرابط أسفل الفيديو. طبعا في إعدادات للمستخدمين، ممكن نعمل نضغط على جديد ونحط مستخدم جديد ونحط له كلمة مرور ونعمل له الصلاحيات اللي احنا عايزينها ونضغط حفظ. طبعا هيقول لي دخل اسم مستخدم. ممكن أكتب مثلا أي اسم وأعمل له رقم سري. ممكن أشوف الرقم اللي أنا كتبته واضغط حفظ واعطيه فقط انه يدخل على الكاشير مثلا، وما يدخلش على اي حاجة تانية. طبعا خلاص هو كده اتحفظ. ممكن ان انا اغير. شايفين؟ هقفل البرنامج وافتحه تاني، هلاقي ان المستخدم نزل معايا بالفعل مع المستخدمين. ممكن ادخل بمحمود وادخل الرقم السري كان 4 2. شايفين؟ قفل عليه كل حاجة وسايب له الكاشير فقط هو اللي يدخل عليه. بالطريقة دي يبقى أنا قدرت أحجم استخدام المستخدم اللي عندي، إن أنا ما أخليش يدخل على أي حاجة في البرنامج غير إنه يعرف الشيفت الحالي ليه في قد إيه، ويدخل يبيع في الفواتير. طيب بالنسبة للفواتير الآجل، أقدر إن أنا لو عملت فواتير وعملت حالة الدفع فيها آجل أو تبقى فيها جزء، طبعا هيقول لي يرجى كتابة اسم العميل الأول. ممكن أختاره من الاختيارات اللي عندي وممكن أكتبه كده طبعت الفاتورة بتاعته. دلوقتي لو عملت فاتورة جديدة ودخلت على نفس العميل، جيت عملت مثلا دفع بالفيزا بس ما دفعش المبلغ كامل، دفع مثلا 1000، قال لي اكتمل الدفع، وهخرج وهسيب بقية الفاتورة دي مدفوعة دفع جزئي. دلوقتي لو جالي محمود ده وعايز اعرف هو الفواتير اللي عليه قد ايه، هضغط بس بحسب الاسم واضغط على محمود، هيقول لي عليه 51200. بيجيب لي الاجمالي اللي عليه. طب لو عايز اعرف كل فاتورة بكام، هضغط فقط هنا واختار الفاتورة اللي انا عايزها. يعني لو جبت الفاتورة دي هلاقي الفاتورة دي بقى متبقى عليه 11000. لو جيت الفاتورة دي هلاقي متبقى عليه 169000، قصدي 16000. لو جيت ضغطت على الفاتورة دي هلاقي 23000. طب الإجمالي كله كام؟ 51200. ممتاز. لو جاء حب يدفع بقى، هدفع الفاتورة مثلا، الفاتورة دي هبدأ أدفع نقدي كده. خلاص الفاتورة اتدفعت بالكامل. ممتاز كده. خلاص البرنامج زي ما حضراتكم شايفين بسيط. في فاتورتين في الانتظار، ممكن أروح أشوفهم. طيب لو انا عايز اضيف اقسام تانية، طبعا بضيف اقسام تانية مفيش اي مشكلة. لو جالي منتج مثلا في قسم تاني، طبعا هنا ممكن اعمل اي باركود للمنتج واكتب اسم المنتج، ولنفرض مثلا ماوس كمبيوتر، واكتب مثلا اكسسوارات، واعمل له سعر مثلا شراء 50 وسعر بيع مثلا 75. لو قلت اضافة خلاص نزل معايا. لو عملت دفعت الفاتورة دي، لو دفعت الفاتورة دي جيت فتحت فاتورة جديدة، هلاقي ان في اكسسوارات وفي شاشات، وجايب لي طبعا على اول حاجة على الاكسسوارات. لو انا محتاج اروح للشاشات بضغط على الشاشات، محتاج ارجع للاكسسوارات بضغط على الاكسسوارات. طب لو في اكتر من 8 اقسام، يعني هنا في 8 اقسام في على الشاشة، لو في اكتر من 8 اقسام بختار القسم من هنا برضو بنفس الطريقة. طيب دلوقتي لو انا محتاج ارتب الاقسام دي، بضغط ترتيب الاقسام وبختار القسم اللي عندي اللي انا عايزه يجي في الاول. يعني لو عايز الشاشات هي اللي تيجي في الاول وعايز الاكسسوارات بعدها، هضغط حفظ، قال لي تم الحفظ بنجاح. لو انا محتاج احذف هعمل حذف للترتيب الحالي، هيحذف لي الترتيب الحالي.
هضغط هيقول لي تم الحفظ، هخرج، وبكده خلاص يبقى الترتيب زي ما هو موجود. اقدر اعمل فاتورة جديدة، وزي ما حضراتكم شايفين البرنامج بسيط جدا، وممكن ان انا ابحث باسم الصنف من هنا ويبيع معايا وينزل، واعدل على الكمية الخاصة بيه زي ما حضراتكم شايفين، واعمل دفع للمنتج ده. الفاتورة اتطبعت معايا وقال لي تمت واكتملت عملية الدفع بنجاح. زي ما حضراتكم شايفين البرنامج سريع جدا. تعالوا نشوف دلوقتي التقارير الخاصة بالبرنامج، ولكن مش هيقدر هنا لان انا مش هعطيله صلاحيات. هبدأ اقفل البرنامج وافتح بالصلاحيات الجديدة، مثلا نفتح بالادمن والباسورد الخاص بيه 1 2 3، وهنلاقي ان الصلاحيات الخاصة بينا. تعالوا نشوف تقرير شامل. ده في تقرير شامل يومي، وفي اسبوعي، وفي شهري، وفي بين تاريخين واخر 6 اشهر. شايفين يعني تقارير بسم الله ما شاء الله. انا محتاج اشوف تقرير تاني عن الشيفت. هيجيب لي تاريخ النهارده، اختار الشيفت الصباحي مثلا، هيقول لي الشيفت الصباحي الدنيا بتاعته كذا. تعال نشوف الشيفت المسائي الدنيا بتاعته كذا. لو عايز اشوف الفواتير هضغط هيجيب لي جميع فواتير الشيفت. نخرج، ولو عايز طبعا احفظ بي دي اف هحفظ بي دي اف. الجميل في البرنامج انك تقدر تغير اللغة زي ما انت محتاج في نفس اللحظة. يعني ممكن لو عندك اكثر من عامل، ممكن اي عامل ايا كانت اللغة الخاصة به هيقدر يفتح البرنامج ويشتغل عليه، مفيش اي مشكلة، لانه هيبدأ يختار اللغة ويبدأ يشتغل. مش هيحتاج حتى يراستر البرنامج، يعني هيختار اللغة ويشتغل تلقائي في نفس الثانية. طبعا البرنامج فيه تريكات جميلة جدا، وحاجات أشكال جميلة وتريكات جميلة. وطبعا لو احنا ملاحظين ان في 5 أصناف نزلت عن الحد الأدنى اللي احنا عاملينه. لطلب البرنامج برجاء التواصل على رقم الواتساب اللي هيظهر أمام حضراتكم على هذا الفيديو. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.